بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. نتمنى الحبابي يكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. تنشكر المتابعين القدام والجداد والناس اللي التحقوا بهذه القناة. إن شاء الله تكونوا مزيانين، تكونوا غاية، تكونوا ملاح. تنتمنى الحبابي اللي يدخلوا عندي القناة جداد تنقول لهم مرحبا بكم وألف مرحبا الناس اللي قدام وجداد. تنتمنى الوصفات اللي سنحطو لكم تستافدوا منهم إن شاء الله، ويعطوكم طاقة ربانية ويعطيكم طاقة زوينة اللي غتحيد لكم المتاعب في الحياة. تنعاونوا بعضياتنا بما يرضي الله. إذا أحبابي، هاد الوصفة كما وعدتكم قلت لكم كاع الوصفات اللي خدمنا الوقت اللي كل شيء عيا عندنا في المنزل، كل شيء تصاب بهذا الزكام اللي غريب الاطوار، اختناق، كحبه، كحه، اختناق في الحلق. دائما تيحس براسو الانسان اللي مريض بهذا الجو تيكون عنده اختناق في الصدر. بغيت نعطيكم بعض الوصفات وغادي نحط بزاف الوصفات لان هاد الوصفات تساعدونا في المنزل ورائعين واكثر من رائعين. اذا الوصفه ديال البصل اليوم غادي نعطيها لكم وغادي ان شاء الله ديروها، وغادي نضيف لكم ان شاء الله وصفات اخرى اللي غادي تعطيكم ان شاء الله طاقة إيجابية وغادي تساعدكم. إذا غادي ناخد البصلة غادي نحكها حتى نحكها بالحكاكة هكا، نحك نص أو كاملة معتدلة، بصلة معتدلة نحكها بالحكاكة. وغادي نبشر معها قطعة صغيرة من الزنجبيل، غادي نطحنها معاها، وان شاء الله غادي ناخد غير الماء ديالها، غادي ناخد غير الماء ديال البصل وديال الزنجبيل الاخضر. مثلا اللي غادي نقطع هو اللي غادي ديرو فقط. اذا غادي نقطع قد هكا فقط، غادي نقشرو وغادي نطحنو مع نص بصله. اذا نتوما قد هكا طرف صغير جدا. اذا نطحنو في المطحنه الكهربائيه ونطحنهم ونصفيهم. هذاك الماء غادي ناخد 2 معالق كبار ديال هذاك المحلول ديال البصله مع الزنجبيل. غادي نضيف ليها ماء ساخن، ماء ساخن ونخليه حتى يدفى. غادي نضيف ليه معلقه صغيره ديال العسل. غادي تشربوه مدة 3 أيام، غادي تحسوا إن شاء الله بالفرق رائع وأكثر من رائع. كيفاش غادي نشربوه؟ غادي نشربوه إن شاء الله صباحا مساء. إذن غادي نسبقو هو الانسان اللي قدر يشربو على الريق مزيان، اللي ما قدرش يشربو حتى يتناول الفطور ديالو ويضيف هذاك الماء ديال البصل مع الزنجبيل مع ماء ساخن مع العسل ونخليه حتى يدفى وغادي نشربو. اذا من مورا العشاء ناخد كوب ديال الماء ساخن مع ماء ديال البصل والزنجبيل والعسل. غادي تحاولوا تاخذوا هذاك الماء ديال البصله اللي غادي تحكوه مع الزنجبيل، غادي تخليوه في واحد القنينه محكمه الغلق، ما يضربوش الهواء ديال باش ما تكحلش البصله. وغادي ندير البصله والجنجبيل ديال يوم واحد فقط، ومن بعد كل يوم مدة 3 أيام وغادي تحسوا بالفرق إن شاء الله. اللي يلقى عليها راحته يشربها حتى مدة أسبوع. رائعة الناس اللي عندهم الضغط، الناس اللي عندهم السكر، الناس اللي جاوهم
امراض مزمنه ديال الحلق، ديال الصدر، ديال اختناق في الانف. رائعه واكثر من رائعه. اذا حبابي الوصفه الثانيه اللي غادي تعاونكم ان شاء الله في بهاد المرض ان شاء الله. اذا عجبكم الفيديو خليو لي لايك، دعموا القناه، فعلوا الجرس، ابوناو بحول الله وقوته. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.